السلام عليكم خوتي المغاربه، خواتيتي المغربيات. جيت نقول لكم حتى انا غادي نغني معكم النشيد الوطني يوم السبت 21 مارس مع 10 الليل، اللي هي رساله شكر الناس اللي ما قدروش يديروا الحجر الصحي في حالنا، منهم اطباء فرمليه، الوقايه المدنيه، الامن الوطني، الحوانت اللي باقي ما قدروش يسدوا على ودنا، وبصوت واحد ان شاء الله. لا للموت نعم للحياه. وما تنساوش غادي نغنيو ان شاء الله من قلوب ديورنا، سواء من السطاح، سواء من البالكون، سواء من السرجام. المهم ما نخرجوش على برا، وهذا الشيء اللي كاين، وان شاء الله نكونوا كاملين يد وحده.